السلام عليكم. في آخر فيديو في الشابتر نيميرو 2 اللي غادي نشوفو فيه هنايا 4 ديال النقاط أساسيين اللي هما انسيري ان اون تيت دو سيكسيون، اللي هو أولا بعدا العنوان ديالو أليني إي غروبي دي فورم دي ديابوزيتيف. أول نقطة هي انسيري ان اون تيت دو سيكسيون. النقطة الثانية موديفي لوردر دي ديابوزيتيف. الثالثة أليني إي غروبي لي فورم. وآخر نقطة هي أفيشي لو كوادرياج. انسيري ان اون تيت دو سيكسيون تيكونوا عندي هنايا مجموعة ديال لي ديابوزيتيف. مثلا هذه مثلا هي ديابوزيتيف دو غارد، يعني الديابوزيتيف الأولى اللي فيها العنوان ديال السيجي ديالنا وكذا. هذه غتكون مثلا ديديكاس ريميرسيمون انسو دو سويت. باش انا مثلا نبغي نصايب واحد السيكسيون، كنجي ما بيناتهم هنايا وكندير كليك. لاحظوا معايا ولا هنا واحد الخط احمر، كندير كليك وكنجي لهنايا اونغلي اكوي جروب ديابوزيتيف، وكنجي لسيكسيون كنقول لي اجوتي اون سيكسيون. كما شفتوا عطاني هنا جوج ديال لي سيكسيون باغ ديفو لي سيكسيون سون تيتر. يمكن ليا هاد السيكسيون انني ندير ليها غونومي. كليك دروا عليها هنايا نقول ليها غونومي ونعطيها سميه، مثلا نقولوا سوجي. نقول ليه غونومي فوالا لا سيكسيون ايتي غونومي. هذه كذلك حتى هي يمكن لي نغونوميها، نقول ليه مثلا بانها سيكسيون ديال انتروداكسيون، نقول ليه غونومي. بذلك قدرت انني نفصل لي سيكسيون ديال لا بريزونطاسيون ديالي، نكاشي اللي بغيت ونافيشي لا بارتي اللي انا بغيت نخدم فيها. بغيت نسيبريمي شي سيكسيون، يلسوف انني نكليكي عليها ونقول له سيبريمي لا سيكسيون. بذلك مشات ولا عندي هنايا كلشي تابع لسيكسيون وحده اللي هي انتروداكسيون. النقطة الثانية موديفي لوردر دي ديابوزيتيف. انا عندي هاد لي ديابوزيتيف كما تنشوف بحال هكا، واحد جوج ثلاثة أربعة. بغيت نغير الترتيب ديالهم. عندي جوج ديال الطرق، يا اما انني نجي للديابوزيتيف هنا نكليكي عليها ونهزو نحط في البلاصة اللي انا بغيت، او لا نمشي مود افيشاج وندير افيشي اون مود تريوز دو ديابوزيتيف. كيبانو عندي هنا كاع لي ديابوزيتيف ديالي، وبذلك نجليسي ونديبلاسي هنا لي ديابوزيتيف بالطريقه اللي انا بغيت، وتلاحظ الارقام كيتبدلوا اوتوماتيكمون. النقطه الثالثه اليني اي جروبي لي فورم. الوغ نرجع لهنايا الديابوزيتيف الاولى، عندي هنا واحد لونسومبل ديال لي فورم دي زيطوال 5. بغيت نالينيوهم يكونوا عندي في خط واحد، فانا اول حاجه خاصني نسيليكسيونيهم كاملين. يا اما ندير سيليكسيون من هنايا ونبقى مجليسي باش انني نسيليكسيونيهم كاملين، او لو انا ندير ابي على كونترول نمرك عليها وكنسيليكسيوني الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه. ابخي كنمشي لاوتي دو ديسان فورما، كنلقى عندي هنايا اورغانيزي وكنمشي اليني، وعطيني هنا بزاف ديال الاحتمالات: اليني اغوش، اليني سونتري، ادغوات، اليني او ميليو. الوغ نختار انا لالينيومون اللي انا بغيت من وسط هادو. نختار مثلا اليني او ميليو. نلاحظ بان لي فورم كاملين تصدفوا عندي في سطر واحد. اليني لي فورم قد نضرب هنايا جروبي. الوغ باش انني نجروبي هاد لي فورم كاملين، عندي 5 يوليو عندي على اساس انهم فورم واحد، يعني يوليو جروب واحد. ديما اوتي دو ديسان فورما اورغانيزي، غنجي لجروبي وغادي نلقى هنايا جروبي. وبذلك لي فورم عندي 5 ولاو على اساس انهم فورم واحد، ولاو تيديبلاصاو كاملين. الا غيرت شي حاجه على فورم واحد على الفورم، فهو كيطبق عليهم كاملين كانهم في الاصل في شكل واحد. اخر نقطه افيشي لو كوادرياج. غادي نرجع لهنايا، هادو بعد ما جمعتهم بغيت نعاود نفصلهم. غادي نجي لهنا جروبي ونقول ليه ديسوسيي، باش انهم كل واحد يرجع بوحدو. اشنو هو الكوادرياج؟ الا لاحظنا تلاحظ بان هنايا عندي لي فورم كاين مسافات ما بيناتهم ما مقادينش، بغيتهم يتقادوا مع بعضياتهم. هذا بعيد عليهم، هذا قريب شويه، هذا كذلك. الو لو كوادرياج هو واحد لو مود دافيشاج كاين عندي هنايا. لو كادرياج اونغلي افيشاج افيشي، تلقى لو كادرياج، كنكليكي عليه تيوليو تيبانو عندي هنايا واحد النقط متقطعين واضحين. الوغ انا كنستعمل دوك النقاط باش انني نرتب
هاد لي فورم دياولي باش يكونوا مقادين. مثلا هذا حطيته مثلا هنايا، نجي مثلا هذا نحطو هنايا اولا نقربو عنده هنايا. وبذلك انا كنستعن بهاد لو كادرياج هذا باش انني نضبط المسافه ما بين لي فورم يكونوا قراب لبعضياتهم. هذا هو لو كادرياج. وبذلك الفيديو ديال شابيتر الاخرى في بارتي الاخرى في شابيتر 2 سالا، وان شاء الله نتلاقاو في ايفالي لي زاكي. ميرسي.